الصحيبه قربتي تشدي الطريق، الله يوصلك على خير ويرجعك بخير. ايوا استمتعي ليا باللحظة وعيشي لي la vie، ما تميش غادا هازه ليا الكومير والكوار والبطيخ والمرشاديره وديري الساندويتش هاكتا هاكتي. مالكي على حالتك اختي؟ واش تيا traiteur؟ واش تيا طباخه؟ تي راه غادا مسافرة، الا ما تهليتيش في راسك راه ما يعقل عليك حتى شي واحد. وانا من هنا كنقول لك صافي حبسي، تهلاي في راسك الصحيبه. ملي يجيك الجوع نوقف ناخذ طبيصيل كان غالي نقسموه على جوج، واخا ما نشبعوش نعتقو على الروح، ومنين نوصلوا راه حنا ناكلو. الدراري شري ليهم السقاطه من الميركادونا، حطي لهم الميكا حداهم، البطاطا، الحلوة باك شده تربح ياكلوا وحتى توصلي. مالك اختي على حالتك؟ بغيتي تمشطي شعطاتك ما تلقاي حداك مشطه، قراي عاد الريحة تالفه. لا نهز بوك شده تربح ديالي نحطهم حدايا، نهز شي ديال سناني حتى انا نتم غادا مهليه في راسي. اللي بغى يربح اختي العام طويل مطول مجلطر. ايوا المهم راني كنصحك، فهمتي؟ وكنحس بك بحالي حيت عارفاك مسالي قبوك ومرفوع عليك القلم وحنينه اكثر من القياس. راه الدراري ملي كيكبروا ما يبقاو عاقلين عليك، ما عاقلين على داك الساندويتش، ما عاقلين على العب والحايدي فيكم في الحيط. المهم سيري جمعي مراودك، تهلاي في راسك اختي، دوزي بخير وحرحري معاك ال Explore.